إنه ريتشو الإيطالي. رجعت لكم ب style جديد، هاتوا نشوف. حبيبي رعبتني. شو هاد؟ ضيق اجى صارك ثواني. شو هالجمال؟ ضيق. شو حياتي؟ ما حلو؟ يا شو اتغزل بجوزي تو بقى كنت عايش. حلو هذا. صارك. هلا وقتك. ايه رايكم؟ شو الجمال؟ ها؟ شو الجمال؟ لا لا حلو، style جديد حياتي. Wow. جدي، انا جدي ايطالي كان. جدك ايطالي؟ مو جدي، جده لجدي. Wow، كتير. حلو والله. ايه موديل جديد، style جديد. كيف نطلع؟ مستعد تشوف. طب شو انتم بتغيروا لهم اظافيركم، بتعملوا اشياء، عرفتوا؟ بتعملوا اشياء جديده هيك هيك بتجددوا. Also wenn diese نحن شو بدنا نعمل؟ نحن بشو بنجدد حياتي؟ اذا بدنا نجدد ولا بد. بس كثير حلو. ها؟ كثير حبيت. عن جد؟ Wow. يا عيني عليك. لا حلو حلو كثير حلو. هيك تنعيمه. Okay. على فكرة انا بحب هالحلاقه عليك. ها؟ يعني انه المشكلة امبارح نزلت سون، انا امبارح نزلت سون صورت لهم والله. لا قررت هاي رح نازله، كنت بلا كليب خلص مازال هيك. بس ضيق، ليش مو قصهم منيح؟ شو مو قصهم منيح؟ الله يفضحني. يعني ليش تركوا، ليش مو محدد الشفه مزبوط؟ حبيبتي انا ما بحب الشفه تبين، عرفتي؟ خليهم شوي، ما هن قد من قصرهم رح بيومين رح يرجعوا ينزلوا. اي okay نقضيها هيك هلا. كم تعطوا من 10 لل style الجديد لريتشو؟ نعيمة. Okay وين بدنا نروح هلا؟ خليك، ما في داعي تلبسي، نروح نجيب اغراض.